السلام عليكم صحاب الباك، هاد story صحاب الباك، كي دايرين؟ بخير؟ لبس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الناس اللي غادي يجي، اللي غندوي معاهم المستقبل، الناس اللي غادي يجيبوا الباك، الله يسهل عليكم. الناس اللي غادي تسقط وغادي، الله يحفظ الناس كيجيو هاد story، الله يحفظ، ولكن ضروري غيكونوا الناس عندهم rattrapage، ضروري الناس غادي يسقطوا. بغيت نقول لكم واحد الحاجه، هاد العبد المذنب هذا ما عندوش الباك، ما جابش الباك ديالو، ما قدرش نفرح الوالدة في ذاك الوقت ديال الباك. راكم عارفين كاين اكثر من 80% باغي يشد الباك غير باش يفرح والديه. انا في ذاك الوقت ما فرحتش والديا، ولكن فرحتهم بحاجة اخرى. يعني الناس اللي ما غاديش يشدوا الباك، حاولوا ماشي زعما الباك هو كل شيء، كاين بزاف د الحوايج، بزاف د الحوايج كاينين الاخوان اللي تقدروا تفرحوا بهم والديكم. والناس اللي غياخذوا الباك، الله يسهل لكم في قرايتكم، والقرايه هي اهم حاجه. والناس اللي، حيت كاينين الناس مزيودين ما عند الله، ما عندوش مع القرايه، شنو غادي تقول لي؟ كاينين حوايج اخرين احسن.